إن أغلب المتداولين يظنون أن الاهتمام بالجانب التقني والتحليل الفني وتعلم دخول الصفقات وكذلك استعمال المؤشرات هو أهم شيء حتى يتقنون فن التداول ويجنون الأرباح منه. وللأسف هذا هو أكبر خطأ يقع فيه كل المتداولين حتى المحترفين في بداية تداولهم. إذا كنت مبتدئ في هذا المجال فهذا الفيديو لك حتى تتجنب هذا الخطأ الذي قد يكون سببا في اعتزالك التداول، فابقوا معنا. السلام عليكم إخواني أخواتي، أتمنى أن تكونوا جميعا بألف خير. إن أي متداول ناجح يمر على 3 مراحل حتى يستقر في المرحلة الثالثة. ما هي هذه المراحل؟ المرحلة الأولى وهي مرحلة الطمع والغرور، أي الثقة الزائدة بالنفس، حيث أن المتداول المبتدئ بعد اكتسابه بعض المعلومات في هذا المجال يظن أنه يستطيع تحقيق الأرباح مباشرة من خلال الضغط على زر الشراء والبيع، ولكن سرعان ما يثبت له السوق أنه ليس بهذه السهولة ويصفعه صفعة قوية. هذه الصفعة تؤدي بخروج أو انسحاب ما يقارب 40% من المتداولين، فحوالي فقط 60% ينتقلون إلى المرحلة الثانية. المرحلة الثانية وهي مرحلة الخوف والتوتر، أي انعدام الثقة كليا، حيث أنك تصبح خائف حتى من الضغط على زر الشراء والبيع حتى لا تحصل معك الكارثة وتخسر الصفقة مجددا، رغم أن الاستراتيجية توضح لك أنك يمكن أن تدخل هذه الصفقة، وبالتالي تضيع عدة صفقات ويزيد توترك، وهذا التوتر يؤدي بك إلى دخول صفقات خاسرة بسبب تشتت الذهن والقلق الذي يراودك. وهنا ينسحب جل المتداولين بعد الخسارة الفادحة جراء الارتباك، حيث تصل نسبتهم إلى 50%، فيبقى فقط حوالي 10% ينتقلون إلى المرحلة الثالثة وهي مرحلة التوازن والاستقرار النفسي، حيث يحصل في هذه المرحلة استيعاب أكبر للسوق ودخول صفقات دقيقة بنفسية مرتاحة جدا حتى عندما تخسر بعض الصفقات. فعندما يكون هنالك توازن بين الثقة والخوف فإنك بذلك تحقق الاستقرار النفسي لتطبيق الاستراتيجية بدون مشاعر، فكأنك رجل آلي human machine. وهنا الخوف ليس عامل سلبي ولكنه إيجابي. لماذا؟ لأن الثقة عندما تكون متوازنة فإنك ستثق في نفسك وتثق في استراتيجيتك وتطبقها على أكمل وجه دون خرق قواعدها. والخوف هنا يعينك حتى لا تقوم بالمخاطرة، فتكون دائما حذر من تقلبات السوق، فحتى المتداولين المحترفين لا يقومون بالمخاطرة والمجازفة في دخول الصفقات عندما يكون السوق ليس في صالحهم. فإذا عامل الخوف هنا عامل إيجابي. كما أن هنالك ملاحظة أن بعض المتداولين عندما يكونون في المرحلة الثانية فلا ينتقلون إلى المرحلة الثالثة ولا ينسحبون. ولماذا؟ لأنهم يكسبون من جديد ثقة أكبر وثقة زائدة ويعودون بذلك إلى المرحلة الأولى وتعيد الحلقة كرتها. إذن هل لهذا علاقة بالتحليل الفني ومعرفة استعمال المؤشرات وتطبيق الاستراتيجية؟ بالطبع لا، لأن هذا كله له علاقة بطبيعة الشخص ونفسية المتداول، لأن تطبيق كل هذه المعلومات يكون بشكل خاطئ إذا كانت نفسيتك متذبذبة. إذا فرضنا أن نسبة 100% تمثل نجاح المتداول، فاعلم أن 20% فقط هي استراتيجية قوية يستعملها ويطبقها لدخول الصفقات دون كسر قواعدها، و20% أخرى هي إدارة المخاطر والأموال التي تربحها. إذن هذه كلها تمثل 40%، تبقى 60%. 60% هي قوة سيكولوجية للمتداول، وهي العنصر المهم للنجاح، لأنك ملزم بالتحكم في نفسك وليس في تحركات السوق. فإذا هذا هو مثلث النجاح للمتداول، فإذا ضيعت أي نقطة من هذه النقاط الثلاث فاعلم بأنك بذلك تضيع نسبة من نجاحك. وللأسف فإن أغلب المتداولين الذين يشرحون التداول في الفيديوهات أو عن طريق المواقع والصفحات فإنهم لا يعطون هذا الجانب أهميته بتاتا. وبالطبع فأغلب الذين يبحثون عن
تعلم التداول، فهم فقط يشاهدون الفيديوهات التقنية ويحاولون التعرف على كيفية استعمال المؤشر الفلاني وكيفية دخول الصفقات وكيفية التعرف على المنصة الفلانية، متناسين الشيء الأهم. وبالتالي تجاهد وبالتالي تجد مشاهدات أكبر على الفيديوهات التقنية لا على الفيديوهات السيكولوجية مثل ما أشرحها الآن. وبطبيعة الحال فإن الإنسان متسرع جدا في الحصول على الأشياء الجيدة. كل ما هو جيد يريد الإنسان الحصول عليه بسرعة أكبر ويمتلكه بسرعة أكبر. إذا كان التداول فيه أرباح فأنا أريد طريقة كيف أجني هذه الأرباح، ماذا أستعمل، يعني بسرعة، لا أريد أن تضيع الوقت. وهذا لأن الإنسان بعيد جدا عن التغيير من نفسه، فهو يحاول دائما تغيير الواقع على حسب ما يلائمه ولا يريد تغيير نفسه بتاتا. وهناك معظم الأشخاص سيقولوا لي أنني لا أستطيع تغيير نفسي، فأنا بطبيعة الحال شديد الانفعال، شديد الغضب، شديد الخوف، القلق، لا أدري ما. ولكن أثبت علماء النفس أن الإنسان يمكنه تغيير نفسه وتغيير صفاته كليا، بحيث أنك تصبح شخص آخر بمواصفات أخرى إذا ما قمت بالعمل على نفسك والاستثمار في نفسك وفي تهذيب أخلاقك وسلوكك. كيف يحدث هذا؟ يحدث هذا عندما تكون لديك الرغبة القوية لتغيير نفسك لا لتغيير الواقع الذي يحصل من حولك. وبالتالي الرغبة هي أهم شيء. ثانيا هي محاولة دائما إعادة برمجة العقل الباطن. فكما تعلمون العقل الباطن لديه برمجة لا يغيرها وهي على حسب عادات التي تقوم بها، ولكن يمكنك أن تصل إلى العقل الباطن وتغير بعض العادات فيه حتى تصبح هذه العادات أفضل من قبل. فحتى أوضح الأمر أن الاهتمام بالجانب السيكولوجي الخاص بك وتطوير ذاتك فهو لن يفيدك فقط في مجال التداول، بل سيفيدك أيضا في مختلف مجالات حياتك. فهو سيحسن قراراتك وحتى طبيعة أفعالك وردود أفعالك، فهذا يجعل منك إنسان منضبط، وبالتالي شخصيتك تصبح أكثر اتزان في مختلف أمور الحياة التي تواجهك. فأظن أن الآن قد توصلت لماذا يحصل المتداولين الناجحين على مبالغ طائلة. فبالتالي هم نسبة قليلة، 10% فقط من المتداولين الناجحين، والذين يخسرون هم 90%. فإذا أخذ 10% أموال 90% فبالتالي سيكون متداول ناجح ويكون لديه مبالغ طائلة ويحقق مختلف أحلامه. ولكن هذا لن يأتي هكذا بسهولة، فيجب العمل بجد والعمل المتواصل على تحسين هذه النسب الثلاث أو هذه النقاط الثلاث التي قمنا بطرحها. فأول شيء يجب عليك أن تجلس مع نفسك وتواجهها وتحاول معرفة نقاط الضعف في شخصيتك. فكلنا لدينا نقاط ضعف، لأن الكلمات والأحداث تؤثر على مشاعرنا وعواطفنا، وهذه الأخيرة تؤثر على قراراتنا وردود أفعالنا، وبالتالي هذه كلها لديها تأثير على حالتنا النفسية، والأثر يكون مختلف من شخص لآخر. ليس هنالك شخص منفعل، وليس هنالك شخص يغضب بسرعة، وليس هنالك شخص يخاف ويقلق بسرعة، وليس هنالك شخص يتوتر، بل هذه كلها برمجة برمجت عليها من خلال الأحداث التي حصلت لك. وهذا لأن التداول يعتمد كليا على الهدوء والتركيز وعدم خرق قوانين التداول بسبب الانفعال وعدم الإثارة كثيرا أثناء الربح أو الانكسار أثناء الخسارة. فخلاصة القول يجب عليك أن تتداول وكأنك رجل آلي بدون مشاعر أو عواطف، ينفذ فقط ما برمج عليه. فإذا توصلت إلى هذا المستوى فإنك تحقق تقدما في النجاح بنسبة 60%. ولهذا فاعمل دائما على تطوير نفسك قبل تطوير الاستراتيجية الخاصة بك في التداول. إلى هنا نأتي إلى نهاية هذا الفيديو. أرجو أن أكون قد أفدتكم ولو بمعلومة صغيرة في هذا المجال، وأرجو أن تأخذوا كلامي على محمل الجد. وفي الأخير أخي الكريم، أختي الكريمة، تذكر دائما أن الحياة نعمة، فلنعيشها بحلوها ومرها ولنرضى بها، ولنضع فيها هدفا أو أهدافا حتى نستمتع بعقبتها ومنحدراتها. لا يزال الحديث متواصل حول التداول. ألقاكم في فيديوهات قادمة إن شاء الله. إلى ذلكم الحين أقول لكم السلام عليكم.